الحمد لله حمدا لا ينقضي أولى ولا ينفد أخرى. الحمد لله الذي زينت بحمده الأفواه وخضعت لعظمته الجبال. الحمد لله حمدا يبلغنا رضاه. الحمد لله حمدا يذكر جديده ولا يحصى عديده. الحمد لله حمدا دائما لا ينفد أبدا. الحمد لله حمدا لا ينتهي مددا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله خالق كل موجود ومفيض الخير والجود على كل خاص من خلقه ودان. الحمد لله على ما أزال من وابل الآلاء وأزال من وبيل الأهواء وأسبل من جميل الغطاء وأمان علينا من كفيل الإحسان. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا. المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله المتوحد بالألوهية والبقاء والعز والكبرياء. وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الجبار الذي لا يرام العزيز الذي لا يضام القيوم الذي لا ينام. ما قام مخلوق بحقه المغني بفضله على جميع خلقه. سبحان من خضعت له الرقاب. سبحان من ذلت لجبروته الصعاب. سبحان من لانت لقدرته الشدائد الصلاب. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وصدق الله ذو العظمة والجلال. صدق الله الكبير المتعال. صدق من تقدس عن الأشباه والأمثال وجل عن الفناء والزوال. صدق من لم يزل جليلا. صدق من حسبنا به كفيلا. ومن أصدق من الله قيلا. ومن أصدق من الله حديثا. وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه ووليه ونجيه ورضيه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد الذي أرشدنا إليك ودلنا عليك وهدانا إليك. نشهد بين يديك أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد ما تحركت الألسن والشفاه. وصل عليه من فلق صبح وأشرق ضياء. اللهم صل على نبينا محمد أشرف الورى وأعلى البرية جاها. اللهم صل عليه صلاة لا تتناهى. اللهم صل عليه صلاة يعم الكون سداها وطيب شداها. اللهم صل عليه وعلى ذريته. اللهم صل عليه وعلى آله وذريته وأزواجه الطاهرات وأصحابه الأنجم الزاهرات. صلاة وسلاما دائمين ممتدين متلازمين باقيين زاكيين إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم لك الحمد
على تراه في إحسانك وتتابع امتنانك. اللهم لك الحمد على ما يسرته من صيام رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك ناصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسابقنا ودليلنا إلى جناتك جنات الخلود. اللهم اجعله لنا شافعا يوم اللقاء وحجيجا يوم القضاء ونورا نستضيء به في كل ظلمات. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حراما ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلو حق تلاوته. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولم تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اهدنا بأخلاق القرآن. اللهم أدبنا بأدب القرآن. اللهم ارزقنا بركة القرآن ونور القرآن وهدى القرآن وفهم القرآن وأغننا بالقرآن واكفنا بالقرآن واشفنا بالقرآن واشفنا بالقرآن واشفنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن واجمعنا بالقرآن واجمعنا بالقرآن وانفعنا بالقرآن وارفعنا بالقرآن ونور بصائرنا وأبصارنا بالقرآن يا كريم يا منان. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولقلوبنا ممحصا وعنا مخلصا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ علينا به النعم وادفع عنا به النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين. ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين. اللهم لا تجعل القرآن بنا ماكلا ولا الصراط بنا زائلا ولا الصراط بنا زائلا ولا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عنا وعظتنا موليا واجعله شافعا مشفعا واجعله لنا شافعا مشفعا واجعله لنا شافعا مشفعا وأوردنا حوضا وأوردنا حوضا وأوردنا حوضا واسقنا بكأسه مشربا هنيا سائلا قويا لا نظمأ بعده أبدا. لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك ربنا ما أعظمك سبحانك ربنا ما أعلمك سبحانك ربنا ما أكرمك سبحانك ربنا ما عبدك
عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا قدرناك حق قدرك. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأطاف من ملك وأنصر من ابتغي وأكبر من سئل وأكرم من أعطى. أنت الواحد لا شريك لك، أنت الملك لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حتى دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآجال وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية